نحتاج إلى مساعدك. فلاد ونيكي في خطر. فلاد ونيكي موجودان الآن داخل طائرة آكل الطائرات. كان فلاد ونيكي يطيران بطائرتهما الخاصة، وفجأة تحولت الطائرة إلى آكلة طائرات. فلاد ونيكي محبوسان الآن داخل طائرتهما الخاصة. يحاول الاثنان الهروب من الطائرة، لكن الأبواب لا تفتح. آكل الطائرات قوي جدا ويطير بفلاد ونيكي بعيدا جدا. لهذا يحتاج فلاد ونيكي الآن إلى مساعدتنا، والأهم من ذلك مساعدتك أنت أيضا. يرجى الاشتراك في قناتنا الآن. الاشتراك مجاني تماما. وإذا كنت تشاهد الفيديو على التلفاز فهذا رمز استجابة سريعة. خذ هاتفك وامسح هذا للرمز ضوئيا. بمجرد مسح الرمز بهاتفك اضغط ببساطة على اشتراك، وهكذا يمكننا إنقاذ فلاد ونيكي من آكل الطائرات الشرير. لنخرج ونرى إن كان آكل الطائرات في السماء. وهل ترى أي شيء في السماء؟ انظر، لدي منظار هنا يمكننا استخدامه لنرى إن كان فلاد ونيكي داخل آكل الطائرات. هذه فكرة جيدة حقا. تحقق فورا إن كان فلاد ونيكي هناك. حسنا، سأتحقق من ذلك فورا. وهل ترى يا شيئا؟ إلهي، فلاد ونيكي موجودان حقا داخل آكل الطائرات. إنهما عالقان في الداخل. هل رأيتهما حقا داخل آكل الطائرات؟ نعم، فلاد ونيكي الحقيقيان داخل آكل الطائرات وهما محبوسان. هذا يعني أنهما أكلا حقا بواسطة آكل الطائرات. هل تسمع ذلك؟ هناك هاتف يرن في الداخل. يجب أن ندخل فورا. انظروا إلى هذا. فلاد ونيكي يتصلان بنا الآن. يجب أن نقلع فورا، فكلنا نريد أن نعرف ما الذي سيقوله فلاد ونيكي. إذن سنقلع الآن من أجلكم. هنا فلاد ونيكي. لقد التهمتنا طائرة الأكل للتو، لكننا بخير. نحن الآن عالقان في قمرة قيادة طائرة الأكل ونحتاج لمساعدتكم. عليكم إطلاق طائرتكم المسيرة ومسح المجال الجوي بالكامل والعثور على طائرة الأكل وإنقاذنا. لقد أغلق فلاد ونيكي الخط. هل سمعتم ما قالا؟ إنهما عالقان ويحتاجان إلى مساعدتنا. إنهما يشعران بخوف شديد جدا، لذا ضعوا جميعا إعجابا من أجل فلاد ونيكي وشاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية. هم يريدون منا أن نطلق طائرتنا المسيرة فورا للبحث عن آكل الطائرات. بالطبع، لأن بلاين إيتر طائرة تحلق في السماء، وطائرتنا المسيرة يمكنها أيضا التحليق في السماء. لماذا لم نفكر في ذلك نحن الاثنان؟ يا رفاق، ضعوا إعجابا وسنطلق الطائرة بدون طيار معكم الآن. لا يمكننا إضاعة المزيد من الوقت. أنتم تعلمون أن فلاد ونيكي بداخل آلة أكل الطائرات. طائرتنا بدون طيار تحلق الآن عاليا جدا، وعلينا البحث عن آكل الطائرات. طائرة بأسنان. نأمل أن نجده بسرعة، لأنكم تعلمون أن فلاد ونيكي داخل آكل الطائرات. لذا سنطير الآن معكم مباشرة، ونأمل أن نرى آكل الطائرات. هناك بلاين إيتر، هل تراه؟ بعيد جدا، يمكنكم رؤيته. هناك في الخلف تكون طائرة بأسنان. يا رفاق، هذا هو آكل الطائرات. لكنني لا أرى فلاد ونيكي في الداخل. أنا أيضا لم أرى. إلى أين ذهب؟ لقد هرب ببساطة. لكننا وجدناه. هذا يعني هيا نلحق به فورا. نلحق بآكل الطائرات. نحن في المكان الصحيح بالتأكيد يا أصدقاء. نحن نعلم أن آكل الطائرات موجود هنا في الجو. الآن لدينا فرصة حقيقية لإنقاذ فلاد ونيكي، لذا ضعوا إعجابا وسنطارد آكل الطائرات في السماء. لكن يمكنكم رؤيته. لم يكن هناك أي أثر لآكل الطائرات في الأفق. ها هما فلاد ونيكي في قمرة القيادة، يمكنكم رؤيته. وهم يصرخون بشدة لأنهم خائفون جدا، لأنهم داخل آلة أكل الطائرات. ألقد رأيتم ذلك يا أصدقاء؟ نحن قريبون جدا من إنقاذ فلاد ونيكي. تعلم، قلبي ينفطر عندما أرى فلاد ونيكي يصرخان ويبكيان هكذا. سيحتاج إليكم الآن. لا تغادروا أبدا. يجب أن تشاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية، أرجوكم. آمل حقا أن نتمكن من إنقاذ فلاد ونيكي. لكنني فقدت آكل الطائرات وفلاد ونيكي أيضا. أين ذهبوا؟ هل تعتقد أن آكل الطائرات موجودة الآن على الأرض؟ آكل الطائرات هبط أو تحطم. فلاد ونيكي يهربان للخارج. لقد نجحا في ذلك حقا. لقد هربا فعلا من الطائرة. أنتم ترون ذلك وهم يهربون يا أصدقاء. تمكن فلاد ونيكي من الهروب من آكل الطائرات. هل نجحا حقا؟ هل تمكنا فعلا من تحرير نفسيهما؟ لا أستطيع تصديق عيني. لا أعرف ماذا فعلا، لكنني أعتقد أن فلاد ونيكي جعلا آكل الطائرات يتحطم. ربما نجحنا بطائرتنا المسيرة في تفكيك بلاين إيتر لدرجة أنه سقط أرضا. ولكن إلى أين ذهب فلاد ونيكي؟ لقد فقدت أثرهما. لا، هل فقدناهما حقا؟ علينا البحث عنهما قبل أن يعود بلاين إيتر للهجوم مجددا. قد يكونون مختبئين في أي مكان هنا، لكني لا أعرف بالضبط أين يختبئون. السماء والطريق واسعان جدا. إلى أين ذهبا؟ حسنا، سنطير الآن مجددا نحو ذلك المبنى هناك، أليس كذلك؟ بالضبط، لقد هربوا للتو عند الطريق.
كان بلاين إيتر هناك تماما، وقد اختفى هو أيضا. لقد رأيتم ذلك، لقد هبطا هنا أو تحطما. وذهب بلاين إيتر ببساطة. فلاد ونيكي يتصلان بنا الآن. ارفع الطائرة فورا، نريد جميعا معرفة سبب اتصال فلاد ونيكي للمرة الثانية. حسنا، مرحبا فلاد ونيكي، كيف حالكما؟ ينا فلاد ونيكي مجددا، ألف شكر على مساعدتكم. لقد تمكنا للتو من الهروب من آكل الطائرات ونحن الآن نهرب منه، لكننا نحتاج إلى مساعدتكم مجددا. هل يمكنكم الدخول إلى كاميرا المراقبة وإخبارنا بمكان اختباء بلاين إيتر الآن حتى لا نركض باتجاهه مباشرة؟ أرجوكم أسرعوا. أغلق فلاد ونيكي الخط. هل سمعتم ما قالا؟ إنهما يريدان منا الذهاب فورا إلى كاميرا المراقبة الخاصة بنا لنرى ما الذي يظهر فيها. والآن دعونا نشاهد الكاميرا الخفية مع فلاد مباشرة. انظروا، ها هما فلاد ونيكي هنا معنا. ما الذي يخطط له الأخوان يا ترى؟ كما ترون ولحسن حظنا لقد قمنا بتركيب كاميرا مراقبة خفية في هذا المكان. انظر بتمعن إلى ما يحملونه في أيديهم. أليست هذه حقيبتنا الحمراء التي اشتهرنا بها؟ ماذا يريدون بهذه الحقيبة الحمراء؟ لا أعرف، المهم أنهم أخذوه من بيتنا، لكنهم في غاية السعادة لأنهم يملكون هذه الحقيبة. يجب أن نستعيد حقيبتنا اليوم في هذا الفيديو بأي شكل، وإلا فلن يتبقى لدينا أي حقيبة على الإطلاق حتى أنني لا أعرف أين هي. انظر، نيكي الصغير يخرج الآن هاتفا من بنطاله. هل يعقل أنه يلتقط صورة للحقيبة؟ انظروا، إنه يقرأ شيئا ما لفلاد العظيم. للأسف لا يوجد صوت. للأسف لا يمكننا سماع ما يتحدث به الأخوان فلاد ونيكي مع بعضهما الآن، لكنه يرد فعليا على رسالة نصية. إنه يكتب على هاتفه الآن، يمكننا رؤية ذلك بوضوح تام. لمن يكتب يا ترى؟ أخوه فلاد بجانبي ليس هو؟ أعتقد أنهم يفتحون الحقيبة الآن. لا تفتحه تحت أي ظرف من الظروف. لا أريد حتى معرفة ما فيها. انظروا إلى هذا، إنه فارغ تماما. هل هذه حقيبة فارغة تماما؟ بالتأكيد، لقد قمنا بإخراج كافة الأشياء الثمينة من المكان. أعتقد أن فلاد ونيكي غاضبان جدا الآن لأن الحقيبة فارغة. انظروا إلى هذا، فلاد ونيكي الأخوان يتشاجران. نعم بالطبع، انظر، إنهم يفتحون الحقيبة والآن الحقيبة فارغة. بالتأكيد سأشعر بغضب عارم لو أنني وجدت حقيبة فارغة تماما. إنهم في حالة غضب عارم ويقومون بركل الحقيبة بقوة على الأرض. أعتقد أنهم في وضع سيء للغاية الآن، لأن عليهم أن يخبروا رئيسهم بشيء ما. بالطبع لقد فعلوا كل شيء بلا فائدة الآن وحملوا الحقيبة إلى هناك دون أي داع. والشخص الذي على الهاتف طلب من فلاد ونيكي أن يأخذا الحقيبة معهما. طبعا ونيكي يراسله الآن بأن الحقيبة فارغة. ما هي خطتهم يا ترى؟ يا فلاد يقول اذهب أنت من هذا الجانب بينما سأذهب أنا من هناك. ألم يكونوا في الواقع يضعون خطة ما في هذه اللحظة؟ يا ترى يتصافحان الآن في هذه اللحظة من أجل الوداع؟ لا تقل لي الآن أن الأخوين سيفترقان. أجل، ينفصلان فعلا. تظهر ذلك لقطات الكاميرا الخفية. هم يسيرون الآن في اتجاهات مختلفة. أتشاهدون فلاد العظيم؟ انظروا بأنفسكم. أريد حقا أن أعرف ما الذي يخطط له فلاد بمفرده الآن. اللحظة هو في طريقه إلى منزلنا. صحيح، لم يعد بعيدا عن منزلنا. ماذا سنفعل الآن؟ فلاد في طريقه إلينا بمفرده، لكن لماذا يأتي فلاد لبيتنا وحده الآن؟ لا أدري، سأرتدي كنزة حمراء أولا، لكنني لا أزال لا أعرف لماذا يأتي فلاد بمفرده من دون أخيه. أنا أعلم ولدي فكرة رائعة جدا ستعجبك. معنا أكياس زبالة، واحدة لفلاد وواحدة لنيكي. هنستخبى هنا، أنا همسك واحد وانت التاني، تمام؟ نعم بالتأكيد، آمل أن يأتوا قريبا. يا شباب، ما لنا إلا الانتظار والأمل. وفي هذه الأثناء لا تنسوا وضع إعجاب مرة أخرى. اجلس. كايمن، هل معك الأصفاد؟ معي الأصفاد يا رفاق، سنقوم بتكبيل يديه في هذه اللحظة. لن يبرح كرسيه. انتظر، إن كان هنا فهذا يعني أن أخاه يتربص بنا في الخارج. يا رفاق تعالوا، نيكي وفلاد لا يمكنهما المغادرة. نيكي هنا في مكان ما. مستحيل أن يأتي وحده. نيكي هنا في مكان ما ينتظرنا. أكيد يا رجل. أين ذهب نيكي؟ هل لديكم أدنى فكرة عن مكان تواجد نيكي؟ شاركونا بالتعليقات ولا تنسوا الإعجاب. نحن نريد كشف نيكي وفلاد ونريد أن نكشف أمرهما معا. لما هو هناك وحده؟ لا أفهم. كنت سأذهب لفلاد فورا، أما نيكي فأين هو؟ هل تراه؟ لا أرى. أين نيكي اليوم يا رجل؟ مستحيل. لماذا أتى وحده؟ الأمر مريب يا رفاق، تعلمون هم دائما اثنان. يا شباب، لفلاد. فلاد، أين نيكي؟ بحثنا بكل مكان، بالبيت والحديقة، اختفى. أين هو؟ لا تفترقان أبدا، تأتيان دائما سويا. كنتما دائما هنا معا وتتجولان معا. أين أخوك؟ نحن نستجوبك الآن. تكلم أخيرا. سينكشف أمرك اليوم حتما. يا رفاق، أحضروا الإنزلاتور فورا، ربما ستنطق حينها.
تذكرون هذا؟ الإنيزيلاتور الأصلي. قلت لكم لا ينفصلان أبدا. لحظة، لا وقت لدينا. إذا وصل الأخ بالتعزيزات خسرنا كل شيء. على أي حال ضعوا إعجابا واكتبوا ماسكي، فقد حان الوقت. ننزع قناعه مجرد عصابة عين. 3 2 1. لم تعد تبدو رائعا يا هذا. رغم تهديده نزعنا قناعه كما وعدنا. لقد حان دورك اليوم. إعجاب لنصل ل2000. أن ننزع قناعك سواء جاء أخوك أم لا. توقف قبل قناع فلاد لنبحث عن نيكي مجددا. هو الآن في الملعب يلهو مع أصدقائه. وهناك حتى شخص يرتدي قميصا أخضر. لابد أن ترد. كلنا نريد أن نعرف ماذا سيقول فلات ونيكي. حسنا، مرحبا فلات ونيكي، كيف حالكما؟ أنسى، هنا فلاد ونيكي. لقد كنا مطاردين من سبرونكي. ليس سبرونكي واحد فقط، بل 4 سبرونكي دفعة واحدة. لقد ظهروا فجأة وظلوا يتبعوننا طوال الوقت. لقد تمكنا بالكاد من الهرب، لكنهم ما زالوا في مكان ما بالجوار. نسمع أصوات قادمة من خلفنا، ولا نعرف بالتحديد من أي جهة قد يظهرون مرة أخرى. علينا أن نضع خطة محكمة قبل أن يتمكنوا من اللحاق بنا. ربما يمكننا خداعهم أو العثور على مكان آمن. ماذا يمكننا أن نفعل الآن؟ عندي فكرة فلات ونيكي، يمكنكما المجيء إلى منزلنا. هنا أنتما بأمان. هنا لا يستطيع سبرونكي أن يؤذيكما. إنها حقا فكرة ممتازة جدا. هذه فكرة رائعة حقا. في منزلكم سنكون بأمان بالتأكيد. شكرا لأنكم عرضتم علينا ذلك. سننطلق إليكم حالا، لكن يجب أن نكون سريعين لأن السبرونكيز ما زالوا يلاحقوننا. إنهم لا يستسلمون أبدا. أعطونا حوالي 5 دقائق وسنصل إليكم. رجاء جهزوا الباب، وربما ألقوا نظرة بالطائرة المسيرة على الطريق. نركض إليكم بأسرع ما يمكننا. فلات ونيكي أنهيا المكالمة. هذا رائع. لقد سمعتم ما قالوا. إنهم قادمون حقا الآن إلى منزلنا ليجدوا الحماية عندنا. وحيكونون هنا في 5 دقائق بالضبط إذا ضغطتم إعجاب على هذا الفيديو الآن. وهكذا ننقذ فلات ونيكي. هيك بس يفعل فلات ونيكي عندما يكونان معنا. سنركب كاميرات خفية في كل أنحاء البيت. والآن سنذهب جميعا إلى القبو لنرى كاميرات المراقبة هناك. كاميراتنا جاهزة، ويمكنكم أن تروا فلات ونيكي يقفان بالفعل أمام باب منزلنا. عليهم دخول فعاد تمسكون عاملين مسبروك. وحتى كلبنا يرحب بهم بالفعل. نعم، تفضلوا. عليكم فقط الدخول. أنتم تستطيعون رؤية ذلك. هم مسرورون لرؤية كلبنا. لأنك ترى بالخارج. السبرونكيز هناك في مكان ما. لو دخلوا الآن سيكونون في أمان. أغلق الباب، أرجوك أغلق الباب. عليكم قفل الباب، وإلا سيأتي السبرونكيز إلى بيتنا بكل بساطة. الباب مغلق. الآن هم في أمان تام بنسبة 100%. هذا رائع جدا جدا، والآن أنا متشوق جدا لما يفعله فلاد ونيكي في بيتنا. لذا اضغطوا زر الإعجاب الآن. اعملوا لايك لفلاد ونيكي واشتركوا في قناتنا بما أنهم أتوا إلى منزلنا. كم هذا رائع. أتمنى بس إنهم ما يخربوا أي شيء عنا بالبيت. وحتى لو صار هيك بنعرف إنه السبرونكيز برا وما راح يقدروا يدخلوا. بس شوف، معهم مفتاحنا بإيدهم، وهلأ صار معهم جاكيتك كمان. هم سعداء بكل بساطة. هم سعداء لأننا قمنا بدعوتهم. لكنهم يلبسون سترتك. مسموح لهم بذلك. تليق أيضا أصفر مع أصفر. لا، الكلب يقول ثانية فليعلق المعطف. اوكي يا جماعة، تعرفونهم جميعا. فلاد ونيكي عادة ما يكونون سعداء، وخاصة اليوم وهم معنا في المنزل. هناك يشعرون بالأمان، لكنهم غالبا ما يكونون مرحين جدا. شوفوا، لسه بيبصوا في الزاوية. يمكن يكون في سبرونكي مستخبي. يمكننا القول بنسبة 100% لا يوجد أي سبرونكيز في منزلنا. لكنكم ترون فلاد ونيكي الصغيران لديهما مطرقة في أيديهما بالفعل. بالطبع لا يزالون يشعرون بالخوف، فقد تمت ملاحقتهم للتو في الخارج من قبل السبرونكيز. والآن يصعدون. يا جماعة، لماذا يصعدون؟ إيه، بدهم يشوفوا من فوق. المنظر أحسن من هناك. لكن انظر، فلاد الكبير يقول لنيكي الصغير ألا يصعد. ربما سمع الذين في الطابق العلوي ضوضاء. ادخلون الآن غرفة المعيشة. هذا أفضل شيء. أعتقد أن غرفة المعيشة هي الأكثر أمانا في البيت كله. هيك أنت تخيلوا، نحن الآن تحتهم مباشرة. فلاد ونيكي موجودان فوقنا. وأين السبرونكيز؟ ليس هنا بالطبع. لا يمكنهم الدخول إلينا لأن لدينا زجاجا مضادا للرصاص. أنت منتي، الشبابيك مغلقة، ولحسن الحظ أغلق فلاد ونيكي الباب أيضا. ولدينا زجاج سميك جدا لا أحد يستطيع اختراقه. بإيش عم يتعبثوا هلأ كمان؟ لم أنتبه جيدا. هل رأيتم ماذا يحمل فلاد ونيكي في أيديهما؟ لحسن الحظ لم يأخذوا مروحيتنا الجديدة. لا، الهليكوبتر ركناها خصيصا في الكراج. كان ممكن نطير بها الدرون كمان، لكن عشانكم جبنا هليكوبتراتنا خصيصا. وكان علينا بسرعة كبيرة جدا إنقاذ فلاد ونيكي، لذلك طيرنا مروحيتنا الجديدة. انظر إلى نيكي الكبير، يعني صاحب القميص البرتقالي. إنه يخطط لشيء ما. ماذا؟ يريدون الطيران بطائرتنا الآن؟ لا تقل لي إنهم يطلقون الدرون الآن هنا في بيتنا. ماذا سنفعل إذن؟ هل نفعله وحسب أم نصعد للأعلى؟ ترون ذلك؟ انظروا،
فلاد العظيم يمسك جهاز التحكم. إنهم يريدون حقا الطيران بطائرتنا المسيرة الآن. أنت تعلم لدينا طائرة مسيرة واحدة فقط ومروحية. لا أستطيع النظر. إنهم يشغلون الدرون. لا، وهو يرفع يديه عن جهاز التحكم. هل هو مجنون؟ عليهم أيضا قيادة الدرون. شوفوه، كاد أن يصطدم بالجدار. يا إلهي، كانت قريبة جدا. الآن لقد حطمت طائرة المسيرة. كنت سأقول فلاد ونيكي لا يجيدان الطيران بالدرون. هل نصعد لفلاد ونيكي ونطلب منهما التوقف؟ لا، بل مضحك أيضا. أنتم بالتأكيد تريدون رؤية ما يفعلونه. أنت محق. سنبقى هنا ونراقب فلاد ونيكي قليلا بعد. أعتقد أنها المرة الثانية التي دمروا فيها الطائرة المسيرة للأسف. كما تعلمون كل خير يأتي ثلاثا، لكن آمل ألا يطيروا الدرون في الحائط للمرة الثالثة. كنت سأقول لا أرغب حقا أن يطلقوا الدرون للمرة الثالثة. سيف أن ننتبه. نعلم الآن أن فلاد ونيكي يلعبان هنا مع كلبنا. لا مشكلة في ذلك. يمكنكم اللعب مع كلبنا لاكي بكل سرور. أنتم ترون يا أصدقاء، هؤلاء لديهم هل سمعت يا جماعة؟ هؤلاء كانوا لكن فلاد ونيكي يلعبان الآن مع الكلب، لكن ذلك كان صوتا مختلفا تماما. هل سمعتم الصوت يا أصدقاء؟ عيدوا، ماذا كان ذلك؟ يا رجل، عليهم الانتباه وعليهم أن يهدأوا، فإذا كانوا صاخبين جدا سيسمعهم السبرونكي من الخارج. وأنت محق، إنهم يختبئون بالفعل. لقد سمعوا الصوت أيضا. كنت سأقول ذلك للتو. سمعوا الصوت أيضا، وهكذا يبدو صوت سبرونكي فقط، ولو كان واحدا فقط. والأخ الأكبر فلاد ينقذ أخاه الصغير، لأن الكرتون لا يتسع إلا لشخص واحد فقط، لأنه إذا جاء سبرونكي سيأتي كل السبرونكيز، وربما يدخلون إلى بيتنا بطريقة ما. هل أغلقنا الشبابيك والأبواب حقا؟ هل أغلقت نافذة الطابق العلوي؟ عندي. يا إلهي يا جماعة، علينا فقط أن نأمل. ضعوا إعجابا واشتركوا بقناتنا. يريدون حقا أن يتكدسوا اثنين في هذا الصندوق ليختبئوا، لكن الآن مكان لواحد فقط. شوف، هذا ليس مخبأ. ما زلت تراهم. هذان فلاد ونيكي. يا ناس، قد لا يعرف سبرونكي أن الاثنين يختبئان في الصندوق. حتى الكلب مختبئ تحت الطاولة. لابد أنه سبرونكي. إنهم يودعون بالفعل. ماذا؟ لا، لقد عثروا على الكرتون الثاني. الآن يمكن لكل منهم الجلوس في كرتون، لكن هذه العلبة أصغر حتى من العلبة الأولى. أنا متشوق جدا لأعرف ما بداخلها. يا رفاق، لقد نسيت ما بداخلها. يا جماعة، اضغطوا لايك الآن كلكم. نأمل ألا يأتي السبرونكيز إلى بيتنا، لأننا هنا وفلاد ونيكي هنا. هذه وسائدنا الخاصة. طبعا ننام معهم، إنها وسائدنا. برون، نحن الاثنان عليها من الخلف. وقد نسوا كل شيء مجددا. إنهم الآن يخوضون حرب وسائد للمرح، مع أنهم يعلمون أن السبرونكيز موجودون في الخارج. تلبت طاردهم السبرونكي منذ وقت ليس بعيد، لقد رأيتموهم، السبرونكي الأزرق والبرتقالي والأصفر والوردي، وقد أنقذناهم خصيصا بأن سمحنا لهم بالقدوم إلى بيتنا. اصمتوا، هم ينزلون للقبو. نحن مباشرة خلف هذا الباب. الباب، إذا رأيتم هذا الباب خلفه نحن. بالضبط، هذا الباب الأبيض حيث ترون. إذا فتحوا الباب الآن عندئذ سيأتون. لا، إنهم لا يزالون خلف الباب. يا إلهي، لا يجب أن يفتحوا الباب. علينا وضع خطة لما سيحدث إذا فتحوه، لأننا قد نكون صاخبين جدا إذا فتحوا الباب. دعنا نخفض الصوت قليلا ولنكن هادئين الآن. ما نتكلم بعد الآن. حين يفتح الباب سنختبئ بسرعة هنا تحت هذا المقعد. هذا كان سبرونكي، عاد الصوت مجددا. طبعا، يعني لازم يكون قريب جدا من هون. فلاد ونيكي يهربان، ماذا نفعل الآن؟ ما يهربون فجأة. هنا أنتم بأمان. هون ما يمكنهم الخروج هكذا. نحن نركض خلف فلاد ونيكي الآن. الآن على الشاطئ، وقد اكتشفنا هذه اللافتة في حياتي زين. يوجد حورية بحر مرسومة على اللافتة. ماذا يعني هذا؟ هناك أسطورة عن حورية بحر تعيش على الشاطئ وتطارد الوحوش دائما. ربما تختبئ حورية البحر هنا في مكان ما على الشاطئ، وسنذهب الآن للبحث عنها معكم. ربما تختبئ حورية البحر هنا في مكان ما. ربما تختبئ حورية البحر في مكان ما هنا على الشجرة. حورية بحر على شجرة؟ هذا مستحيل، فهي تعيش في الماء. أنت محق تماما، لكن حورية البحر ليست موجودة هنا في أي مكان. انظر هناك، يوجد شيء ما على الأرض. انظروا إلى هذا، يوجد مشط ملقى على الأرض هنا. وهذا كوب ضخم آخر، بالتأكيد هذه هي حورية البحر. لقد رأيت اللافتة بنفسك. المشط يسحبني باتجاه الماء. هل ترى ذلك؟ المشط يكتب شيئا على الرمل الآن. مكتوب بخط كبير: انزل إلى الماء. لا أستطيع تصديق ذلك. حورية البحر كتبت هذا للتو على الرمال. ربما تريد منا أن نملأ الكأس بالماء. ما الذي يحدث معك؟ حورية البحر تسحبني إلى الماء. لا يجب أن تذهب إلى الماء. حورية البحر هناك وستأكلك. لكنها تشدني. حورية البحر تريد مني أن أدخل إلى الماء. يمكنكم رؤية ذلك. لم تعد لدي أي طاقة. أرمي الكأس في الماء. ربما تتركنا حورية البحر وشأننا حينها. حسنا، سأرمي الكأس في الماء الآن. كان ذلك وشيكا جدا. كدت أن أدخل إلى الماء.
شكرا لإعادة كأس السحر إلي، أنا ممتن لكم جدا، فبدونه لم أكن لأعيش بسلام في محيطي مجددا. وكعربون شكر تركت لكم صندوق كنز على كرسي الشاطئ، افتحوه بحذر واتبعوا التلميح المخبأ بداخله، سيقودكم إلى مغامرتكم التالية. هل رأيتم ذلك للتو؟ حورية البحر كانت هنا للتو، لكن الأهم هو ما قالته حورية البحر. لقد تركت لنا صندوق كنز عند كرسي الشاطئ. لقد رأيتم كرسي الشاطئ قبل قليل، لنذهب إلى هناك فورا. هل يمكنكم رؤية ذلك؟ هنا يوجد صندوق كنز حقا، ويحرسها جمجمة حية. هل يمكنكم رؤية ذلك؟ لقد اختفت الجمجمة ولم تكن الصندوق موجودا هنا من قبل. فقط هذه اللافتة كانت هنا قبل قليل، لقد رأيتموها في بداية الفيديو. لكن يجب علينا بالتأكيد فتح صندوق الكنز هذا. صندوق الكنز ساخن جدا. انظروا إلى صندوق الكنز، كيف سنتمكن من فتحه؟ أعتقد أن صندوق الكنز قد برد. هذا يعني أنه يمكننا فتحها الآن. انظروا، لقد حفرت ثقبا حقيقيا في الجدار. كان صندوق الكنز ساخنا جدا، لابد أن بداخله شيئا رائعا حقا. أنا متشوق جدا لمعرفة ما بداخلها. لا أصدق ما بداخلها. هناك طائرة بدون طيار حقيقية بالداخل، وهناك أيضا ورقة مكتوب عليها شيء. مكتوب هنا ابحث على الشاطئ. هذا يعني أنه يجب علينا الآن مسح الشاطئ بالكامل باستخدام الطائرة بدون طيار. ومع كيم يجب أن نجد حورية البحر، لذا لا تذهبوا بعيدا. ماذا ننتظر؟ يجب أن تحلق الطائرة بدون طيار فورا. ترون هنا الشاطئ مباشرة، وعلينا الآن العثور على حورية البحر. لكن انظروا إلى مدى اتساع هذا الشاطئ بأكمله. من أين نبدأ البحث برأيك؟ أنا أيضا لا أعرف، لكننا سننطلق بالطائرة الآن وحسب. انظر إلى الأسفل، هناك حوريات بحر زرقاء في كل مكان. هذه هي حورية البحر. هل ترونها وهي تتجه نحو الماء؟ ولكن لماذا؟ لهذا السبب كانت اللافتة هناك بالضبط. ماذا لو كان على حورية البحر العودة للماء؟ لأنها تحتاج إليه بطبيعة الحال. تحتاج بالطبع إلى الماء طوال الوقت، لا يمكنها البقاء خارج الشاطئ إلا لفترة قصيرة جدا. مثل السمكة يا رفاق، لا يمكنها العيش على اليابسة، لذا سأطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة فوق عرض البحر. لكن إلى أين ذهبت؟ أنت تعلم أن حورية البحر سريعة جدا في الماء. ليش هذه أي فكرة؟ ربما تجدون أنتم حورية البحر، لذا ابقوا أعينكم مفتوحة بالتأكيد. تزداد المياه أكثر فأكثر. أين يمكننا أن نجدها؟ هو الجران مايا. ماذا يفعل ذلك الشخص هناك؟ الجران مايا. ماذا لو كان الجران مايا قد أكل حورية البحر؟ أم أنهما يتصارعان ولكن في نفس المكان الذي توجد فيه حورية البحر في الماء يوجد أيضا الجران مايا. أعرف شيئا واحدا فقط، هذا الشاطئ كبير جدا يا أصدقاء، يمكنكم رؤية مدى ضخامة هذا الشاطئ. هناك وحوش في كل مكان. عدت بالطائرة إلى حيث رأينا حورية البحر في البداية، وكانت اللافتة هناك بالضبط. هل تعتقد أنها عادت مجددا؟ توشونا فينا كراسي التشمس، كراسي الشاطئ، لكن ما بتجي حورية بحر هنا بعد الآن. ولا أحد هناك، ألم تلاحظ ذلك؟ لا أعرف ما الذي يحدث، ظننت أن حورية البحر عادت إلى الشاطئ بسبب الجران مايا. يا رفاق لا تغادروا أبدا، يا إلهي انظروا هناك ليبي عند المسبح. هل أطير إليه؟ نحو المسبح. هذا هو وحش هانزي. لماذا يتواجد بليبي عند هذا المسبح الخطير؟ ما أدري، لكن وحش هانسي يسحب بليبي إلى الماء. يجب على بليبي الهروب، عليه أن يركض بعيدا. لا أستطيع تصديق عيني، انظروا ماذا حدث لبليبي. ذلك للتو كان بليبي يطارد في هذا المسبح من قبل وحش اليد البحري. يبدو أن بليبي لم يقرأ هذه اللافتة. ها هي مكتوبة: المسبح مغلق. ومع ذلك قفز بليبي ببساطة إلى المسبح. وهنا في المسبح توجد لافتة أخرى مكتوب عليها تحذير، أن وحش اليد البحري يعيش في هذا المسبح بالتحديد. انظر ماذا يحدث للمسبح الآن. بدأ المسبح في الفوران. ماذا لو خرج وحش البحر اليدوي من الماء الآن؟ ماذا يحدث للمسبح الآن؟ هل ترى ذلك؟ هناك شيء ما داخل المسبح. هناك يد في الماء ووحش. هل تعرف ماذا يعني ذلك؟ هذا يعني أن وحش البحر اليدوي وبليبي موجودان هنا في هذا المسبح. ما الذي علينا فعله الآن؟ كيف يمكننا إنقاذ بليبي؟ سأقفز الآن إلى الماء وأنقذ بليبي من أجلكم. بينما يحاول صديقي إنقاذ بليبي تحت الماء، ضعوا إعجابا وتابعوا الفيديو حتى النهاية. بليبي، هل أنت هنا في مكان ما؟ أنا قادم لإنقاذك. آمل أن يجد بليبي ويتمكن من إنقاذه من وحش اليد البحري الشرير. للأسف لم أجد بليبي في أي مكان، ولا وحش البحر اليدوي أيضا. هل تسمع ذلك؟ هناك هاتف يرن في مكان ما. الهاتف يرن وهو في الماء. لقد أمسكت بالهاتف وبليبي يتصل الآن. يجب أن نرد فورا، أريد أن أعرف ما اللي حيقوله بليبي. مرحبا بليبي، نحن عند المسبح الآن وكنا نريد إنقاذك.
أنا بليبي وليس لدي الكثير من الوقت. وحش البحر اليدوي موجود في مكان ما هنا بالقرب مني. أنا عند المسبح الكبير وليس الصغير. عليكم إطلاق طائرتكم بدون طيار فورا والتوجه إلى المسبح الكبير. ابحثوا في كل مكان من الأعلى واعثروا علي بسرعة. أرجوكم ساعدوني قبل أن يمسك بي وحش البحر اليدوي. إغلاق بليبي الخط. هل سمعتم ما قاله؟ نحن عند المسبح الخطأ. بليبي عند المسبح الكبير ونحن عند المسبح الصغير. علينا الآن أن نطلق هذه الطائرة بدون طيار معكم لإنقاذ بليبي. إذا لننطلق. يجب أن تحلق الطائرة بدون طيار فورا. لقد وصلنا الآن بطائرتنا المسيرة إلى المسبح الكبير كما أخبرنا بليبي، ومن المؤكد أن بليبي يختبئ في مكان ما هنا من وحش اليد البحري، لذا ابقوا أعينكم مفتوحة. نحن نبحث عن بليبي أو وحش اليد البحري. لقد ذهبنا ببساطة إلى المسبح الخطأ، لكننا الآن في المسبح الصحيح، ولهذا ضعوا إعجاب كبيرة. ها هو بليبي وهو يركض مبتعدة. وانظر ماذا يوجد خلفه، وحش البحر اليدوي. وحش البحر اليدوي يطارد بليبي. إلى أين ذهب؟ نحن عند المسبح الصحيح، لكن هل رأيت كم كان الأمر وشيكا؟ يا أصدقاء، لقد أفلت بليبي من وحش البحر اليدوي بأعجوبة، ولكن أين ذهب وحش البحر اليدوي؟ لا، ما هذا؟ وحش البحر اليدوي هناك. يمكنكم رؤيته، إنه داخل المسبح ويحاول أكل أي شخص. لكن انتظر، أين بليبي؟ لقد رأينا للتو وحش البحر اليدوي فقط. يجب أن يختبئ بليبي في مكان ما هنا في هذا المسبح، في مكان ما في هذه المنطقة. إذا لا يسعنا سوى أن نأمل بأنه قد وجد مخبأ جيدا حقا. لقد حلقت بطائرتنا المسيرة أعلى قليلا الآن لكي نحصل على رؤية أفضل. يمكنكم رؤية المسبح بالكامل من هنا، لكنني لم أعد أرى بليبي. أنا أيضا لا أرى، ووحش البحر اليدوي غاص تحت الماء. هل تعتقد أن وحش البحر اليدوي غاص تحت الماء ببساطة؟ أعتقد ذلك. سنواصل الطيران يا أصدقاء، وأنتم ابقوا أعينكم مفتوحة بحثا عن بليبي. بجانب تلك الصخرة ربما يختبئ بليبي خلفها. هذه فكرة جيدة جدا. حنطير إلى هناك الآن وربما نجد بليبي خلف الصخرة في وقت ما. وبالطبع لا تنسوا وضع إعجاب. كنت محقا، بليبي هنا. إنه يحاول حقا الاختباء خلف الصخرة. لكن هذا الحجر صغير جدا. أعتقد أن هذا ليس مخبأ جيدا على الإطلاق. يمكن